يلا يوم راح اتجهز. شو هل تمشين على كيفك؟ ها؟ شو هل تمشين على كيفك حجية؟ يلا. حجية حجية. كافي عاد تسجل. حجية سؤال سؤال. سؤال ايش؟ سؤال اقول لك، انت تخافين من الطيارة؟ احكي الصدق. اي والله خاف. شلون يعني تخافين؟ ليش انت ذاك يوم مو صعدتي؟ اي هسه هم خايفة. شايله هم. شلون يعني؟ هم كبير. يعني ذاك يوم انت شو تقولين؟ احنا ميتين ميتين؟ قلت انا ميته ميته، انا على روحي انا ميته ميته. ايه دخلنا صعد. ايه وهسه؟ وهسه هم مات. شنو يعني؟ هم راح تقولين انا ميته ميته؟ اي سلم بيدي بيد الله. والنعمة بالله، بس حجية انت لازم يعني شوية تروح منك هاي الخوفة. ان شاء الله. هي بس بالاقلاع، مو تصيحين. ان شاء الله. لا ما شو انت من هسه خايفة باقي طناوة؟ شو مبين عليك؟ شلون؟ محتاجة الناس. شنو يعني بالك يعني شلون الفرحة؟ فرحة. عبر عن الفرحة. اي فرحة مال شنو أمك؟ بالك نهار. بالك نهار؟ مال السفر، مال المطار، مال عيد رأس السنة، مال عيد رأس السنة، مال كل شيء. يلا حجية حابة توجهي فد كلمة؟ يعني فد كلمة فد كلمة. شنو ما تعرفين؟ شنو امنياتك بهاي السنة الجديدة 2019؟ شلون؟ سنة ورا سنة أنقص السير. والله؟ شلون؟ مرحبا. انت شو اسمك حبيبي؟ حمودي. وانت؟ النوسي. شو تسوي هنا حبيبي؟ تسافر. دير بالكم مو تهجمون المطار. يلا عيني من هنا. يلا عيني، يلا عيني صالة المغادرة، يلا. وهاي الأسواق الحارة مال مطار بغداد. هنا الأسعار كلش رخيصة. مرحبا حجية. هلا. وين ان شاء الله رايحة؟ تركيا. انا وين نايمة انت حجية؟ وين نايمة؟ شو اسوي؟ مفاصلي توجعني. شنو؟ مفاصلي يوجعني. حجية كم الوقت راح تاخذي هنا ان شاء الله؟ لما يسوحون علينا. مو ما يصير انت ماخذه مكانه واحد حجية، شوف كم مقعد. هذا ايش كبر المطار الا علي. حجية نقعد وين نقعد؟ فهميني وين نقعد؟ عيني هاي كلها انا اسف بقى. 4:45 هسه الساعة 4:45. يلا غير يفتحون باب خيبر. والله العظيم حسيت انا انام ما نايم. اكيد هاي العالم كلها خطيه ما نايم. لان بس تنام بعد شي قعدك. ها؟ اي والله تايب ما اطير بالليل، بس شو تسوي؟ انا ايه تايب والله تايب ما اطير. شنو؟ And unfastened again as shown by the crew. This aircraft has eight emergency exits. The cabin attendants are showing the nearest exits now. An illuminated strip on the floor directs you to these exits. You will find an information card with safety instructions in the seat pocket in front of you. Please take particular note of the location of the emergency exits, which are marked with the word "exit", and the brace positions, which شنو هذا؟ كلينكس مرتب، وقعدت خاشوقه جوا. بيبسي بيبسي. فضحتنا يا معود، السبب كذي. كل واسكت يا معود. طيب ماي. حبيبي، وصلنا، الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة حجية. الله يسلمك. قرعتينا والله. كنا قرع بخوف. كنا والرجفة. بخوف. قاعدة تخبينا، ايش قد خبطنا يا معود. بس زين، خوش نزله حجي. خبط. Goodbye. Abi, sandalye yolcu mu? Şuradan su kaçırıyor. حزام استلام الحقائب، وهسه راح اقرا لكم الحزام مالتنا ايش قد، مال الرحله مال بغداد. بغداد رقمها 1. حجي، احنا اخر شيء، احنا دوم يشمونا بالاخير. الحزام رقم 1 بالاخير هناك. يلا، راح اروح اجيب الجنط واجي، تمام؟ يلا. خليها الجنطه مالتي، يلا. اذا اجوك، هذا الحزام مالتنا وهاي الجنطه مالتنا، هاي مالتنا، شوفوها. هاي وحده. ها، وين يا معودين؟ تعالوا. تعالوا، هاي همكم من همهم طبعا. هاي جنطة الحمراء، هاي مو، هاي مو، وهاي جنطتي. يشابهن مو يشابهن؟ يكون يشابهن. هاي جنطتي وصلت بسلامة. جيب جيب حجية جيب. تمشي تمشي مو عاد تمشي. طبعا من هنا خروج المسافرين. شوف هذا شلون استقبل صديقه. هنا يعني انتظار، ينتظر له واحد يوقف له هنا. الشركات اللي يعني اللي جاي هنا اول مره يوقف هنا ويكتب الاسم بالورقه على مود ينتبه ويطلع وياه. Aman ben söylemişim. تخفيص، شوفوا تخفيص، تخفيص تاكسي، شوف تخفيص. تفضل حبيبي. ايه تفضل حبيبي مقاطعة. ايه سياحة توصيل تخفيص. روح حمود، روح حمودي قول لهم تاكسي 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 للنهضة، للنهضة قول لهم للنهضة. يلا عم نقول لهم تاكسي للشيخ عمر، يلا باب الشرج، يلا الفضل، يلا للشعب للشعلة. يلا يلا بسم الله. عين خلينا سرير انا وياك على اثنيناتنا يوم. هاي الشقة مالتنا هسه دخلنا لها واخيرا وصلنا السرير. يا ابوي يا ابوي يا ابوي والله تعب تعب. اشغل القلوبات، شو ماكو قلوبات، شنو ما يشتغل؟ شنو هاي يمكن من هنا الدقمة الرئيسية. لا ما هاي، لا ما هاي، شنو هاي؟ من واحد يفتح الكهرباء؟ ها؟ ما جبنا نعوله. نعوله شنو؟ نعم. ها هنا دقيقة والله نسيت. وين هذا؟ شوف هاي مال الكهرباء، شوف. لا مو هاي، شوف هاي هنا تخليها، والله نسيت انسطرت والله، سطرونا بالقرآن، سطرونا والله بالقرآن. هاي هنا تخليها هيجي. شوف جتي الكهرباء، بسم الله. هاي الشقة مالتنا طبعا هسه ما طبعنا. نعم نعم. اهم شيء الحمام. هذا الحمام مالتنا. شوف صاير بيها، شوف عيوني حمر. البارحة اليوم يومين ما نايم انا، جرة واحدة يومين. يومين لو مو يومين. والله نسينا. هاي لك جو هنا. هاك. هذا الحمام. هاي التليفون منه تتصل بالشرطة. الو شرطة، كابتشينو شاي هاي ثلاجة. رقم الشقة مالتنا 110. هذا جرس. شو؟ هاي هنا تعلق ملابسك. شوف شلون حلو، عضوية داخل الكنتور. بس خليك شوف مخيلك، ماي كهرباء داخل الكنتور. هاي قاصة تضم بها أغراضك الخاصة. زين. طبعا هاي دقم، هاي هنا ما مبينة، بعدين افهمكم عليها هاي الدقم شنو. شوية هسه تعبان. زين.